بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وبعد أيها الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. أيها الكرام، عبادة عظيمة من أجل العبادات التي ينبغي للمسلم أن يتحلى بها وأن تكون سمة من سماته وصفة من صفاته. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة: حسن الظن من العبادة، لأن الإنسان إذا أحسن الظن بالله فإنه يظن بربه خيرا، والله سبحانه وتعالى هو أعظم ما يمكن أن يكون أن يظن به المسلم خيرا. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. النبي عليه الصلاة والسلام وهو الذي لاقى من الشدائد والأهوال أشدها كان في حسن ظن دائم وفي تفاؤل دائم. في غزوة الخندق حينما تألب الكفار على النبي عليه الصلاة والسلام وأحاطوا بالمدينة وغدر به اليهود وكانوا من ورائه، وصفها الله قال: وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. في هذه الحالة العصيبة النبي صلى الله عليه وسلم كان يعين أصحابه في حفر الخندق، فأخذ الفأس أو القدوم وضرب به الصخرة فلمعت، فقال: الله أكبر، لقد أريت كنوز كسرى وسيفتحها الله علي. ثم ضرب الصخرة مرة أخرى فلمعت، فقال: الله أكبر، لقد أريت قصور صنعاء البيضاء وسيفتحها الله علي. في هذه الحالة العصيبة كان النبي عليه الصلاة والسلام في حسن ظن وفي تفاؤل: ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. لذلك كان النبي عليه الصلاة والسلام متفائل مهما مر من شدة ومن كرب، إلا أن الدائرة لأهل الإيمان. عائشة رضي الله عنها قالت للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، هل مر عليك يوم كان أشد عليك من يوم أحد؟ لأن يوم أحد بالنسبة للنبي صلى الله عليه وسلم كان استثنائيا. أولا هزم جيش المسلمين بقيادة النبي عليه الصلاة والسلام، حتى شق ذلك على الصحابة. قال بعض الصحابة: أنهزم وفينا رسول الله؟ قتل جمع كثير من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان على رأسهم حمزة بن عبد المطلب عمه وأخوه من الرضاعة وأحب الناس إليه. أيضا النبي عليه الصلاة والسلام شج رأسه وكسرت رباعيته. عائشة كانت تظن أن لم يمر على النبي عليه الصلاة والسلام يوم أشد عليه من هذا اليوم. قالت: هل مر عليك يوم كان أشد عليك من يوم أحد؟ قال: لقيت من قومك ما لقيت. فخرجت حتى أتيت الطائف وعرضت نفسي على ابن عبد ياليل بن كلال
يعني عرض دعوته عليه الصلاة والسلام يريد منهم النصرة. قال: فلم يجبني إلى ما أردت، بل إنهم أغروا به السفهاء والعبيد حتى رجموه بالحجارة وطردوه من الطائف صلى الله عليه وسلم. قال عليه الصلاة والسلام: فخرجت وأنا مهموم على وجهي. خرج من مكة يريد النصرة، ما يستطيع أن يبقى في مكة في عام الحزن. مات أبو طالب الذي كان يحوطه ويرعاه وسنده، وماتت خديجة، فلم يبق له أحد عليه الصلاة والسلام من الناس يعينه على أن يقوم بدعوته، فذهب إلى الطائف يريد النصرة فطردوه، فخرج مهموم لا يدري أين يذهب. يعود إلى مكة؟ هو خرج من مكة لا يدري أين يذهب. يقول عليه الصلاة والسلام: وأنا مهموم على وجهي، يمشي على رجله، ولم أستفق إلا وأنا بقرن الثعالب، يعني يمشي على قدمه صلى الله عليه وسلم تقريبا 46 كيلو ما شعر بنفسه من الهم. يقول عليه الصلاة والسلام: وإذا بسحابة قد أظلتني فإذا فيها جبريل فسلم علي، ثم قال: يا محمد، إن الله قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك، وهذا ملك الجبال قد أرسله الله إليك، فإن شئت أن تأمره بما تريد فافعل. قال: فسلم علي ملك الجبال ثم قال: يا محمد، إن الله قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك، فإن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين، يقصد أهل مكة، هم بين جبلين. قال: إن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين فعلت. هذا الحال العصيب الذي عده النبي عليه الصلاة والسلام أشد عليه من يوم أحد. ماذا قال عليه الصلاة والسلام؟ قال: لا، دعهم، لعل الله يخرج من أصلابهم من يؤمن بالله لا يشرك به شيئا. هذا تفاؤل وحسن ظن بالله، وكان له ما أراد صلى الله عليه وسلم. فخرج من أبي جهل عكرمة ابن أبي جهل رضي الله عنه، وخرج من الوليد بن المغيرة خالد بن الوليد، وهكذا. لذلك ينبغي للمسلم أن يكون في حسن ظن وتفاؤل دائم. النبي عليه الصلاة والسلام كان يقول: ويعجبني الفأل. التشاؤم هذا من الشيطان، والشيطان حريص أن يدخل الحزن على أهل الإيمان ليحزن الذين آمنوا، وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله. لذلك ما يصيب الإنسان من مصيبة، أحيانا يصيب الإنسان مصيبة والمصيبة مؤلمة، والله يعلم أنها مؤلمة، لكنها في الميزان عند الله بمكان. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: يقول الله: من ابتليته بسلب حبيبتيه، يعني عينيه، فصبر عوضته منهما الجنة. العمى مؤلم، أن الإنسان ما يشوف، هذا مؤلم، تذهب عينيه، مؤلم هذا، ولا لا؟ والله يعلم أنها مؤلمة، لكن جعل الله له بذلك جزاء إذا صبر الجنة. يقول النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث: إذا رأى الناس يوم القيامة أهل البلاء في الدنيا تمنوا أنهم كانوا يقرضوا بالمقاريض لعظم ما يرونه مما أعده الله لهم من الجزاء. إذن المصيبة مؤلمة، والله يعلم أنها مؤلمة، لكنها في الميزان عند الله لها مكان عظيم. وما يدريك، لعل العمل الذي عملته لم يكن ليبلغك المنزلة التي أرادها الله لك. الله تبارك وتعالى قد يكون كتب لك في الجنة منزلة لم تستطيع أن تبلغها بعملك، والله يحب لك أن تكون في الجنة في هذه المنزلة، فابتلاك حتى يرفعك الله بها درجات. لذلك جاء في الحديث عن النبي عليه الصلاة والسلام: إن الله إذا كتب لعبد منزلة ثم لم يبلغها بعمله ابتلاه الله حتى يبلغه إياها،
ثم قبضه إليه. لذلك تفاءل، حتى ولو كنت في مصيبة تفاءل واصبر واعلم أنها عند الله في الميزان بمكان. لذلك ينبغي للمسلم أن يكون في حسن ظن دائم وتفاؤل دائم، ويتأكد حسن الظن والتفاؤل في مواطن كثيرة نذكر منها. أولاً عند الموت، الإنسان ينبغي له في الدنيا أن يطير بجناحين: جناح الرجاء فهو يرجو رحمة الله، وجناح الخوف ويخشى عذابه. إن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. فلا يدعوه خوفه أن يقنط من رحمة الله، ولا يدعوه رجائه ألا يجعل لله تبارك وتعالى في قلبه منزلة وتعظيما، بل ينبغي له أن يوازن. لكن إذا حضر الموت ينبغي له أن يغلب جانب الرجاء، لأنه خلاص مقبل على الله. فإذا كان مقبلا على الله فإنه يرجو رحمة الله. النبي واثلة بن الأسقع رضي الله عنه دخل على يزيد بن الأسود ومعه جمع من الصحابة في مرض موته الذي مات فيه، فجاء حتى جلس بين يديه، فأخذ يزيد بيد واثلة ومسح بها على وجهه وجسده، لأن واثلة بايع النبي عليه الصلاة والسلام بيده. فقال واثلة: يا يزيد، واحدة أسألك عنها في هذا الموطن، كيف تجد حسن ظنك بالله؟ قال: حسن. قال: أبشر، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء، إن ظن خيرا فله وإن ظن شرا فله. لذلك إذا كنت مقبلا على الله تبارك وتعالى تفرغ قلبك بين يديه من كل شيء إلا من الإقبال عليه سبحانه. المال، الولد، كل شيء تتركها. لذلك يقول الله تعالى: ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. التخويل وكالة، الله تعالى وكلك في هذا المال تتصرف فيه، فإذا حضر الأجل أنت تتركه. أنت خلقت بلا مال، إذن تقبل على الله بدون مال وتترك المال هذا للورثة. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام في حديث ابن عباس قال: إن الله تصدق لكم بثلث أموالكم عند وفاتكم زيادة لكم في أعمالكم. طيب ثلث، والباقي لمن؟ ما لك شيء، الله تصدق عليك أصلا. الثلث هذا ما هو لك أصلا، لكن الله تصدق عليك به ليزيدك في حسناتك ودرجاتك، ولا هو للورثة. إذن أنت مقبل على الله تبارك وتعالى ما معك شيء، إذن ما عندك إلا هذا الرجاء الذي ترجو به رحمة الله تبارك وتعالى. الموطن الثاني عند الفاقة والحاجة والفقر. الحاجة والفقر مؤلمة، تجدون فقير ما يجد بؤس كذا، ما في. الفقر مؤلم، والنبي عليه الصلاة والسلام استعاذ بالله من الفقر. بل قيل عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: لو كان الفقر رجلا لقتلته. إذن الفقر مؤلم، وأي شخص تمر به حاجة أو ضيق أو شيء من ذلك يجد ألما، لكن ينبغي له أن يعلم أن هذا الفقر بيد الله، وأن هذا العطاء بيد الله. وإذا بسط الله لك في الرزق فهو بيده سبحانه، وإذا قبض عنك شيئا فهو بيده. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده. والله تبارك وتعالى يعطي الإنسان المال لأنه يعلم أن هذا المال خير له، ويمنع الآخر من المال لأنه يعلم أن الفقر خير له. لذلك ينبغي للإنسان أن يعلم
أن الفقر والغنى بيد الله، وكل ما يحصل هي أسباب. لذلك ينبغي له أن يتعلق قلبه بالله تبارك وتعالى. بعض الناس ينسى هذا، يغيب عنه هذا المعنى، وتجده يتكلم عن الغلاء والأسعار والتجار واللي صار واللي حصل. وأنا أكاد أجزم أن ما يمر مجلس من مجالس الناس اللي بيتكلمون عن الغلاء، ولا لا؟ السعر طلع والسعر نزل. النبي عليه الصلاة والسلام قال: إن الله هو المسعر القابض الباسط الخافض. إذن كل ما يحصل أسباب، وهي بيده سبحانه، الغنى والفقر والمال وما يقبضه وما يعطيه سبحانه. لذلك ينبغي للإنسان أن يتعلق قلبه بالله تبارك وتعالى. من نزلت به فاقة فأنزلها بالناس يوشك ألا تسد فاقته، ومن نزلت به فاقة فأنزلها بالله سد الله فاقته. الموطن الثالث عند الدين. الدين مؤلم، وإذا أصاب الإنسان الدين أو أحد طالبه بمال تجد يعيش في هم. وعلي بن أبي طالب رضي الله عنه يقول: الدين هم بالليل وذل بالنهار. لكن ينبغي للإنسان أن يتعلق قلبه بالله تبارك وتعالى، وأن يعلم أنه إذا أخذ هذه الأموال يريد أداءها وعلم الله منه صدق نيته أعانه. من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه، ومن أخذها يريد إتلافها أتلفه الله. لذلك ينبغي الإنسان أن يتعلق قلبه بالله تبارك وتعالى، والله يعينه. الزبير بن العوام رضي الله عنه لما حضرته الوفاة قال لابنه عبد الله ابن الزبير، قال: يا بني، إذا حزبك شيء من ديني فاستعن عليه بمولاي. يقول: فما علمت من يعني بمولاه، ظنت أن شخص سيعين في سداد هذا الدين. فقلت: ومن مولاك؟ قال: الله. قال: فوالله ما حزبني شيء من دينه إلا رفعت يدي إلى السماء وقلت: يا مولى الزبير اقض عنه دينه. قال: فقضاه الله. النبي عليه الصلاة والسلام لما دخل المسجد وجد فيه أبو أمامة، وأبو أمامة من كبار الصحابة، ووجده في المسجد في غير وقت صلاة. قال: يا أبا أمامة، ما لي أراك في المسجد في غير وقت صلاة؟ ما هي عادتك أن تأتي في هذا الوقت؟ فقال: يا رسول الله، ديون لزمتني وهموم أغمتني. قال النبي عليه الصلاة والسلام: أفلا أعلمك كلمات إذا قلتها قضى الله عنك دينك وأذهب عنك همك؟ قلت: نعم. قال: قل إذا أصبحت وإذا أمسيت اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال. قال: فقلتها فقضى الله عني ديني وأذهب همي. هذه مؤلمة أيها الإخوان، لكنها تدفع الإنسان إلى الله. إذا أصابت الإنسان حاجة، فقر، دين، هم، تجده يقبل على الله، يتفرغ قلبه من كل شيء إلا من الله، يتحين أوقات الإجابة ويسأل الله، يأتي إلى المسجد في وقت مبكر، يجلس بعد الصلاة، يتحين الأوقات التي يسأل الله فيها. إذن هذه المصيبة تدفع الإنسان إلى الله. يقول سفيان الثوري: ليس بفقيه من لم يعد المصيبة نعمة. ليش؟ لأن المصيبة تدفعه إلى الله. إذا أصابت الإنسان مصيبة تجد يكثر من الدعاء، يكثر من الصدقة، تجده يأتي إلى الصلاة في وقت مبكر، يسأل الله تبارك وتعالى في أوقات الإجابة. إذن هذه المصيبة خير للإنسان، تقربه من الله تبارك وتعالى. لذلك ينبغي للإنسان أن يعد هذه المصيبة نعمة، لأنها تعرفه بالله تعالى. الموطن
الأخير ونختم به عند الدعاء. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. ليش؟ حسن ظن بالله تبارك وتعالى. إذا رفع الإنسان يديه إلى الله فليعلم أن الله سيستجيب دعاءه. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: لا يقل أحدكم اللهم اغفر لي إن شئت، اللهم ارحمني إن شئت، فإن الله لا مستكره له، ولكن ليعزم المسألة. يقول اللهم اغفر لي وهو يعلم أن الله سيغفر له، اللهم ارحمني وهو يعلم أن الله سيرحمه. والله تبارك وتعالى غني كريم. الله غني عن عباده وليس في حاجة عباده. إن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر. الله غني ويعلم حاجتك وهو غني عنك، ويسألك، يدعوك أن تسأله سبحانه. بل سمى الله الدعاء عبادة، وعد من لم يدعوه متكبر. قال الله: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. إذن الله تبارك وتعالى يعلم حاجتك ويعلم فاقتك ويعلم فقرك ويعلم ما يصيبك، لكنه سبحانه يحب أن يسمع صوتك. لذلك يقول في الحديث: إن الله حيي كريم يستحي من عبده إذا رفع يديه إليه أن يردهما صفرا خائبتين. الله تبارك وتعالى يده سحاء ملأى لا تغيضها نفقة، يعطي سبحانه بالليل والنهار. بل جاء في الحديث القدسي يقول: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد ما زاد ذلك في ملكي شيئا. ولو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد، يعني البشر من خلق آدم إلى قيام الساعة قاموا في صعيد واحد في موقف واحد فسألوني فأعطيت كل واحد منهم مسألته ما نقص ذلك من ملكي شيئا إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. المخيط إذا دخل البحر وخرج يخرج بشيء؟ ما يخرج بشيء. فكذلك ملك الله. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. لذلك الإنسان في الدعاء هو المستفيد الأول. الله ليس في حاجة دعائك، أنت المستفيد من هذا الدعاء. فإذا رفع الإنسان يديه إلى ربه فله مع الدعاء ثلاثة أحوال: الأول أن يستجيب الله دعاءه، الثاني أن يدفع الله عنه من المكروه مثله، أن يدخرها الله له ثم يوافيه بها يوم القيامة. إذن في كل الأحوال أنت المستفيد من الدعاء. فارفع يديك إلى الله وأحسن الظن به، وأعلم أن دعاءك عند الله له مكان. لذلك ينبغي للإنسان ألا يقنط وألا ييأس، وأن يكون متفائلا حسن الظن بالله تبارك وتعالى، وأن يعلم أن الله تبارك وتعالى يستجيب دعاءه. الصحابة قال النبي عليه الصلاة والسلام لهم: أربعوا على أنفسكم، يعني خففوا على أنفسكم، فإنكم لا تدعون أصما ولا غائبا سبحانه. فقال الصحابة للنبي عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله، ربنا قريب فنناجيه أم بعيد فنناديه؟ فأنزل الله: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم لحسن الظن به، وأن يتقبل منا ومنكم،
وأن يبلغنا وإياكم فيما يرضيه آمالنا، وأن يجعل أعمالنا خير أعمالنا آخرها، خير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاه، وأن يمتعنا وإياكم بطول العمر في طاعة، فخيركم من طال عمره وحسن عمله. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.